اليوم بدنا نكمل مع بعض وناخد حرف جديد. حرف يا لجاي. حرف إح. ما صوته؟ إح. اسمي حاء. صوتي مش سامعة. حاء صوتي إح. اسمي حاء. برافو. أشوف حرف الإح معاكم يا أول. يا عيني برافو برافو يا أول. برافو. إذا ما حرفنا لهذا اليوم مش سامعة. حرف نرفع كلنا لفوق. يلا أشوف حرف الإح لفوق يا أول. حرف الإح لفوق يا أول. حرف الإح لفوق يا أول. ما حرفنا لهذا اليوم حرف. برافو حرف الإح. طيب يا أول أعطوني كلمات تحتوي على حرف الإح. عمر. حازم. حازم. مفتاح. مفتاح. ميار. حصان. حصان. حبل. حبل. أحسنت. حوت. حوت. تفاح. تفاح. علي. مفتاح. مفتاح. خالد. حوت. حوت. أحسنت. رائع. شو كمان كلمات يا أول تحتوي؟ حقيبة. أحسنت. أحمد. حلوة. اسمك. حلوة. غلا. حلوة. سلمى. حلوة. حلوة. ريناد. محمود. نحلة. نحلة. تاج. تفاح. محمد. برافو. إذا حرفنا لهذا اليوم حرف مش سامعة. حرف الإح. يلا نرحب مع بعض بحرف الإح. أهلا وسهلا. أهلا. اسمي حاء. صوتي إح. اسمي حاء. طيب يا أول إذا ما صوت الحرف إح. يلا خلينا نلعب مع بعض وعي صوتي. بدي أحكي كلمة إذا فيها حرف إح شو بدنا نعمل؟ وإذا ما فيها إح يلا أول كلمة حمار. حصان. قرش. حوت. حامد. بدي صوت الزقفة أعلى. برافو. بحر. محمود. حليب. برافو أول. نحلة. تفاح. خالد. أحمد. جود. طيب يلا عصف ذهني. نعصر مخنا هيك هيك. كيف نعصر؟ نعصر. أعطوني كلمات غير اللي أنا ذكرتهم تحتوي على حرف الإح. حديقة. حديقة. حمامة. حازم. حمامة. حمامة. حبل. حمامة. حبل. حبل. سلحفاة. سلحفاة. أحسنتي. سلحفاة. سلحفاة. محمد. مفتاح. مفتاح. حلوة. حلوة. إذا ما حرفنا لهذا اليوم مع المد الطويل. ما هو المد الطويل؟ أول إح آ. إح أو. إح إي. طب ما هو المد القصير؟ فتحة. ضمة. كسرة. سكون. إح فتحة. إح ضمة. إح كسرة. طب الإح لما تكون ساكنة إح. برافو يا أول. إذا ما حرفنا لهذا اليوم مش سامعة. نرفع حرف الإح لفوق يا أول. برافو. برافو. صوت عالي مع بعض. ما حرفنا حرف. طب أول أعطوني نوع من أنواع الفواكه تحتوي على حرف الإح. خلينا أول. طيب أوكي برافو. طب خلينا نربط درسنا مع العلوم. إحنا أكلنا بعض أجزاء النباتات. أخذنا إحنا بنقدر ناكل الثمرة. مين هي الفاكهة يلي إحنا بناكل ثمرتها؟ برافو جمال. أخذناها اليوم بالامتحان. شو هي؟ تفاح. أحسنت. يا عمر. بطيخ. بطيخ. أنا بدي حرف الإح. حرف الإح. إذا ما حرفنا يا ماريا أشوف. أشوف كيف لونتوا الإح. أشوف يا نايا. يا عيني. برافو. إذا حرفنا حرف إيه.
احقوا واحقوا ايه؟ طب يلا المد القصير، اح فتحة، اح ضمة، اح كسرة، اح سكون. يلا سكون كنا. برافو، زقفوا لحالكم زقف كتير كبيرة. اذا اول بدي زقف كتير كبير لحرف الحاء. ما حرفنا لهذا اليوم؟ مش سامع. يلا نرمي اللي ورا لفوق. ما حرفنا؟ كمان مرة. ما حرفنا؟ زقفوا لحالكم زقفة حامية. برافو يا أول.